صباح الخير. فقت لقيت عندي بالمطربان هاد باقي شوي من العسل، فأنا مشان أستخدمه وإذا بدي أعمل هيك بده يضل يعني فترة زمنية لحتى يعني ينزل العسل منه. لذلك أنا بدي أستخدمه بطريقتي. عندي معلقة واحدة من النسكافيه، حطها مثل ما لكم شايفين هون، وبنجيب مي سخنة، طبعا ماء دافئ كمان ضيفه. بنقول له للمكسر تعال نشوف ايش راح تساوي لنا. يعني العسل الطبيعي دائما افضل من السكر بكتير بكتير بكتير، فانا مشان استفيد منه وما احط سكر بعمل ايس كافي، ونحن مبسوطين ومرتاحين انه عم نستخدم شيء وما عم نرميه. المطربان هو فيه بقايا من العسل. شايفين الرغوة كيف تكاثفت؟ طبعا الرغوة كمان فيك يعني انت تكون عندك اختيارية، ترغي كتير تعملها رغوة كبيرة سميكة، يا اما تعملها رغوة عادية. طبعا بعد ما خفقنا النسكافيه راح نحط له البوز. طبعا البوز اختياري، انا ما بحب يكون بارد كتير، هذا شيء انت بتعايره. بعدين بنحط الحليب. يا سلام، شوفوا لي المنظر اخواني، شيء عن جد خرافي خرافي. طبعا اذا بتحبوا تحطوا اضافة، انا عندي فيديو منزله من يومين، من 3 ايام، ما بعرف تاريخ الفيديو هذا متى راح انزله. فيديو منزله يعني الايس كافي مع الاضافات، فهلا صار عندنا اطيب ايس كافي مع شو؟ مع العسل. حبايب قلبي تفضلوا. شايفين المنظر واللون؟ شي خرافي. هلا رح نطلع على الشغل، وبالطريق رح اصور لكم مناظر على الطريق، وبشوفكم على خير.